بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ذو الجناح اقبل من الميدان خال ويا نوح. أيوا حسين وحسين وحسين. أحرم الحجاج عن لذاتهم بعض الشهور، وأنا المحرم عن لذاته كل الدهور. كيف لا أحرم دابا ناحرا هادي السرور، وأنا في مشعر الحزن على رزء الحسين. أيوا حسين وحسين وحسين. حق للشارب من زمزم حب المصطفى أن يرى حق بنيه حرما معتكفا، ويواسيهم وإلا حاد عن باب الصفا، وهو من أكبر حوب عند رب الحرمين. فمن الواجب عينا لبس سربال الأسى واتخاذ النوح وردا كل صبح ومساء، واشتعال القلب أحزانا تذيب الأنفس، وقليل تتلف الأرواح في حب الحسين. لست أنساه طريدا عن جوار المصطفى، لا إذن بالقبة النوراء يشكو أسفا، قائلا يا جد رسم الصبر إن قلبي عفا. ببلاء أنقذ الظهر وأوهى المنكبين، صبت الدنيا علينا حاصبا من شرها، لم نذق فيها هنيئا بلغة من برها. ها أنا مطرد رجس فاجر في برها، تاركا بالرغم مني دار سكن الوالدين.
ضمني عندك يا جده في هذا الضريح، علني يا جد من بلوى زماني استريح، ضاق بي يا جد من فرط الأسى كل فسيح، فعسى طود الأسى يندك بين الدكتين. جد صف العيش من بعدك بالأكدار شيب، وأشاب الهم راسي قبل أبان المشيب، فعلى من داخل القبر بكاء ونحيب ونداء بافتجاع، يا حبيبي يا حسين. أنت يا ريحانة القلب حقيق بالبلاء، إنما الدنيا أعدت لبلاء النبلاء، لكن الماضي قليل في الذي قد أقبلا، فاتخذ ذرعين من صبر وحزم سابغين، ستذوق الموت ظلما ضاميا في كربلاء، وستبقى في ثراها عابرا منجدلا، وكأني بلئيم الأصر شمر قد علا، صدرك الطاهر بالسيف يحز الودجين، وكأني بالأيام من بناتي تستغيث، سغبا تستعطف القوم وقد عز المغيث، قد برى أجسامهن ضرب والسير الحثيث، بينها السجاد في الأصفاد مغلول اليدين، فبكى قرة عين المصطفى والمرتضى، رحمة للآل لا سخطا لمحتوم القضاء، إذ هو القطب الذي لم يخطو عن سمت الرضا، مقتدى الأمة والي شرقها والمغربين، حين نبأ آله الغر بما قال النبي، أظلم الأفق عليهم بقدام الكرب، فكأن لم يستجيب شرقها من مغربي، فكأن لم يستبين شرقها من مغربي، غشيتهم ظلمات الحزن من أجل الحسين، وسرى بالأهل والصحب بملحوب الطريق، يقطع البيت مجدا قاصد البيت العتيق، فأتته كتب الكوفة بالعهد الوثيق، نحن أنصارك فاقدم سترى قرة عين، بينما السبط بأهل
عليه مجدا بالمسير، وإذا الهاتف ينعاهم ويدعو ويشير، إن قدام مطاياهم مناياهم تسير. ساعة إذ وقف المهر الذي تحت الحسين، فعلى صهوة ثان فأبى أن يرحلا، فدعا في صحبه يا قوم ما هذي الفلا، قيل هذي كربلاء، قال كرب وبلاء، خيموا إن بهذه الأرض ملقى العسكرين، ها هنا تنتزع الأرواح عن أجسادها، بضبا تعتض بالأجساد عن أغمادها، وبهادي تحمل الأمجاد عن أصفادها، في وثاق الطلقاء الأدعياء الوالدين، وبهادي تيأم الزوجات من أزواجها، وبهذه تشرب الأبطال من أوداجها، وتهاوى أنجم الإشراق عن أبراجها، غائبات في ثرى البوغاء مأجوبة بين، فأطلتهم جنود كالجراد المنتشر، مع شمر وابن سعد كل كذاب أشر، فاصطلى الجمعان نار الحرب في يوم عسير، واستدارت في رحل هيجا أنصار الحسين. فأطلتهم جنود كالجراد المنتشر، مع شمر وابن سعد كل كذاب أشر، فاصطلى الجمعان نار الحرب في يوم عسير، واستدارت في رحل هيجاي أنصار الحسين. يحسبون البيض إذ تلبس بيض القلل. عادي تكلم وياك عادي. لا عادي وبهذه تيأم الزوجات من أزواجها، وبهذه تشرب الأبطال من أوداجها، وتهاوى أنجم الإشراق عن أبراجها، غائبات في ثرى البوغاء محجوبة بين، فأطلتهم جنود كالجراد المنتشر، مع شمر وابن سعد كل كذاب أشير،
فاصطلى الجمعان نار الحرب في يوم عسير، واستدارت في رحل هيجاء أنصار الحسين، يحسبون البيضاء تلبس فيض القلل، بيضاء أنس يتمايلن بحمر الحلل، ويذوقون المنايا كمذاق العسلي، شاهدوا الجنة كشفا فرأوها رأي عين، بأبي أنجم سعد في هبوط وصعود، طلعت من فلك المجد وغابت في اللحود، سعدت بالذبح والذابح من بعض السعود، كيف لا تسعد في حال اقتران بالحسين، بأبي أقمرتم من خسفت بين الصفا، وشموسا من رؤوس في بروج من رماح، ونفوسا منعت أن ترد الماء المباح، جرعت كسيئها من وحمام قاتلين، عندها ظل حسين مفردا بين الجموع، ينظر الآل فيذري من أماقه الدموع، فانتضى للذب عنهم مرهف الحق لهمو، فانتضى للذب عنهم مرهف العدل لهمو، غريه يغري بالضرب بنمار الصفحتين، فاتحا من مجلس التوديع للأحباب باب، فاحتسوا من ذلك التوديع للأوصاب صاب، موصي الأخت التي كانت لها الآداب داب، زينب الطار بأمر وبناي نافذين، أخت يا زينب أوصيك وصايا فاسمعي، إنني في هذه الأرض ملاق مصرعي، فاصبري فالصبر من خير كرام المترعي، كل حي سينحي عن الأحياء حين، في جليل الخطم يا أخت اصبري الصبر الجميل، إن خير الصبر ما كان على الخطب الجليل، واترك اللطم على الخد وإعلان العويل، ثم لا أكره سقي العين ورد الوجنتين، واجمعي شمل اليتامى بعد فقدي وانظمي، أطعمي من جاع منهم ثم أروي منظمي، واذكري أنهم في
في حفظهم طل دمي ليتني بينهم كالأنف بين الحاجبين. أختي وآتيني بطفلي أراه قبل الفراق، فأتت بالطفل لا يهدأ والدمع مراق، يتلظى ظمأ والقلب منه باحتراق، غائر العينين طاول بطن ذوي الشفتين. فبكى لما رآه يتلظى بأوام، بدموع من أماق تخجل السحب السجام، ونحى في القوم ونحى القوم وفي كفي ذياك الغلام، وهما من ظمأ قلبهما كالجمرتين. فدعا في القوم يا لله للخطب الفظيع، نبئوني أأنا المذنب أم هذا الرضيع، لاحظوه فعليه شبه الهادي الشفيع، لا يكون شافعكم خصما لكم في النشأتين. عجلوا نحوي بماء أسقه هذا الغلام، فحشاه من أوام في اضطرام وكلام، فاكتفى القوم عن القول بتكليم السهام، وإذا بالطفل قد خر صريعا لليدين. فالتقى مما أمام من حر الطفل دما، ورماه صعيدا يشكو إلى رب السماء، وينادي يا حكيم أنت خير الحكماء. فجاء القوم بقتل الطفل قلب الوالدين، وأغار الصبط للهيجة بمأمون العثار، إذ أثارت ضمر العثير بالركض فثار، يحسب الحرب عروسا ولها الروس نثار، ذكر القوم ببدر وبأحد وحنين، بطل فرد من الجمع على الأبطال طال، أسد يفترس الأسد على الأجل جال، ما له غير إله العرش في الأهوال وال، ما سطى في فرقة إلا توالت فرقتين، ما له في حومة الهيجاء في الكر شبيه، غير مولانا علي والفتى سر أبيه، غير أن القوم بالكثرة كانوا متعبين، ووضع من
شفتاه أضحتا ناشفتين. علت الأوجاع علت الإيجاد بالنفس على الأمجاد جاد. ما ونا قط ولا عن عصبة الإلحاد حال. كم له فيهم سنان خارق الأكباد بال. وحسام يخسف العين ويبري الأخدعين. دابه الدب إلى أن شب في القلب الأوام. وحكى جثمانه القنفذ من رشح السهام. وتوالى الطعن والضرب على الليث الهمام. وعراه من نزيف دم ضعف الساعدين. فتدنى الغادر الباغي سنان بالسنان. طعنا صدر إمامي فهوى واه الجنان. أشرفت تبكي عليه أسفا حور الجنان. وبكى الكرسي والعرش عليه آسفين. فتدنى الغادر الباغي سنان بالسنان. طعنا صدر إمامي فهوى واه الجنان. أشرقت تبكي عليه أسفا حور الجنان. وبكى الكرسي والعرش عليه آسفين. ما دروا إذ خر عن ظهر الجواد السابحي. أحسين خر أم برج السماك الرامحي. أم هو البدر وقد حل بسعد الذابحي. أم هو الشمس وأين الشمس من نور الحسين. أي عين بقال الدمع لا تنهمرا. أي عينين بقال الدمع لا تنهرقا. وحبيب المصطفى في الترب مخبوب البقان. دامه والطين في منحره مختلطان. وله قدر تعالى فوق هام الشرطين. لهف نفسي إذ نعى أهل الفساطيط الحصان. ذاهلا منفجعا يصهل مذعور الجنان. ما إلى السرج عثور الخطو في فضل العنان. حاطبا حاضب المفرق والخدين من دم الحسين. أيها المهر توقف لا تحم حول الخيام. واترك الأحوال كي لا يا
يسمع الآل الكرام كيف تستقبلهم تعثر في فضل اللجام وهم ينتظرون الآن إقبال الحسين مرق المرج وجيعا مرق المار وجيعا عاليا منه الصهيل يخبر النسوان أن الصبط في البوغ جديل ودم المنحر جار خاضب الجسم يسيل نابع من ثغره النحر كما تنبع عين خرجت مذ سمعت زينب أعوال الجواد تحسب الطبط أتاها بالذي يهوى الفؤاد ما دارت أن أخاها عافر في بطن واد ودم المنحر جار كاظبا للمنكبين ويا من عظم مصاب لبست ثوب السواد ويا بالكفين فوق الراس تحثو بالمداد وتنادي أين خلفت حسينا يا جواد كن خبيري أي أرض ضمنت جسم الحسين مذ وعد ما لح من حال الجواد الصاهلي خرجت مازقة الجيب بلب ذاهلي وبدت من داخل الخيمة آل الفاضل بصراخ كاد أن يهدم ركن الحرمين وغدت كل من الدهشة تهوي وتقوم وعلى أوجها من كثرة اللطم كلوم وحقيق بعد كشف الشمس أن تبدو النجوم يتسابقن إلى موضع ما خر الحسين يا أبا عبد الله وإذا بالشمر جاث فوق صدر الطاهر وإذا بالشمر جاث فوق صدر الطاهر يعبر الأوداج منه بالحسام الباتر فتساقطنا عليه بفؤاد طائر صارخات قائلات خل يا شمر حسين.